ثم يختفي الحوار. فلذا من الصف الأول ألف الكتلة الأولى إنها تشتمل على طالبين بورنا وكذا محمد قويس. فالصف الأول ألف الفئة الأولى الحوار من الوحدة الأولى من التحية والتعارف والحوار الدائر بين أحمد وبدر فإنهما يسمعان الحوار بين أحمد وبدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمي أويس، ما اسمك؟ اسمي نور الله. كيف حالك يا نور الله؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف أنت؟ أنا بخير والحمد لله. السلام وعليكم السلام. إنهما أخطأ في الحوار لم يقدما الحوار الخامس بل إنهما قدما الحوار الثاني. من الصف الأول تظهر الفئة الأولى من الصف الأول باء الطالب ثاقب والثاني مجاهد الدين. يقدمان الحوار من الوحدة الثالثة وهذه الوحدة الثالثة السكن والحوار هذا هو الحوار الدائر بين أحمد وحسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أين تسكن؟ أسكن في حي المطار. وأين تسكن أنت؟ أسكن في الشقة دي. هل تسكن في بيت؟ نعم أسكن في بيت. هل تسكن في بيت؟ لا، أسكن في شقة. ما رقم شقتي؟ رقم شقتي 5. ما رقم بيتك؟ رقم بيتي 9. ما شاء الله جميل. أخطأ في الحوار قليلا لكن ما شاء الله أجل كان ممتازا ولا كما وجهود أو صفة كيف قدر هذان الحوار. الكتلة الأولى الصف الأول جيم. الكتلة الفئة إنها تشتمل على نفرين أحمد وحيد وعابد الرحمن. الصف الأول جيم الفئة الأولى إنها ستقدم الحوار من الوحدة الرابعة من الحياة اليومية الحوار الدائر بين الطارق والطاهر. متى تستيقظ أنت؟ أستيقظ عند الفجر. حين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في المسجد. تنام بعد الصلاة؟ لا أنام بعد الصلاة. ماذا تفعل بعد الصلاة؟ أقرأ القرآن. متى تذهب إلى المدرسة؟ أذهب الساعة 7. تذهب بالسيارة؟ لا، أذهب بالحافلة. ما شاء الله. الاختبار في الصفة الأولى انتهى والثاني ندعو الكتلة الثانية للصف الأول ألف. وهذه الكتلة تشتمل على نفرين
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. متى تستيقظ يوم العطلة؟ أستيقظ مبكرا. ومتى تستيقظ أنت؟ أستيقظ متأخرا. ماذا تفعل في الصباح؟ أشاهد التلفاز. ماذا تفعل أنت؟ أقرأ صحيفا أو كتابا. أين تصلي الجمعة؟ أصلي الجمعة في المسجد الكبير. وأين تصلي أنت؟ أنا أصلي الجمعة في المسجد الكبير أيضا. ما يقدر هو درب. تمشي روانة. شاري بكير. عبد الخالق وحسين خان، إنهما يقدمان الحوار. هذه الفئة الثانية من الصف الأول باب. الحوار من الوحدة الخامسة، الطعام والشراب. والحوار الأول الحوار الدائر بين قاسم وسالم. كم وجبة تأكل في اليوم؟ أكل 3 وجبات في اليوم: الفطور والغداء والعشاء. هذا قصير جدا، أنا آكل وجبة واحدة. هذا قليل جدا. ماذا تأكل في الغداء؟ آكل السمك واللحم والدجاج والأرز. وماذا تأكل في الغداء؟ آكل السمك واللحمة والسلطة. ما وزنك؟ وزن 60 كيل. وما وزنك أنت؟ 100 كيلو. أنت سمين جدا. وأنت نحيف جدا. ما شاء الله. شكرا. أولى الفرسان الخالق وحسين خان، إنهما يقدمان الحوار. الفئة الثالثة من الصف الأول جيم. هذه الفئة تشتمل على نفرين: طلحة يوسف ورشيد أحمد. الصف الأول جيم. الفئة الثانية طلحة يوسف ورشيد أحمد، إنهما يقدمان الحوار من الوحدة السادسة، اسمها الصلاة. وإنهما يقدمان الحوار الأول الحوار الدائر بين مصطفى وحسين. أين تصلي الصلوات الخمس؟ أصلي الظهر والعصر والمغرب والعشاء في المسجد بلال. وأين تصلي الفجر؟ أصلي الفجر في البيت. لماذا تصلي الفجر في البيت؟ لا أسمع الآذان. هل تستيقظ متأخرا؟ نعم، بعد صلاة الفجر. استيقظ مبكرا يا أخي. لا أستطيع أعمل في الليل. ضع المنبه بجانبك. هذه فكرة طيبة، جزاك الله خيرا. أحسنت، بارك الله بارك الله. ما شاء الله، أحسنت. هذه المرحلة الثانية إذا انتهت، إن شاء الله نحن نخطو إلى المرحلة الثالثة. الصف الأول الأليف. الفئة الثالثة فإنهم سيقدمون الاختبار في الحوار، يبتدئ من 21 إلى 30. الفئة إنها تشتمل على نفرين: طالب حبيب الرحمن وراشد جمال، إنهما يتقدمان نحو المنصة ويقدمان الاختبار. إنهما يقدمان الحوار من الوحدة السابعة، اسمها الدراسة. والوحدة السابعة والحوار الأول الحوار بين غانم وغالب. الحوار بين غانم وغالب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
انظر إلى اللوحة، اقرأ الجدول الدراسي. الدراسة 5 أيام في الأسبوع. نعم، يوم السبت ويوم الأحد ويوم الاثنين ويوم الثلاثاء ويوم الأربعاء. نعم، العطلة يوم الخميس ويوم الجمعة. اكتب المواد الدراسية. الثقافة الإسلامية واللغة العربية والرياضيات والعلوم والحاسوب. متى يبدأ الاختبارات؟ في شهر شعبان. ومتى ينتهي؟ في شهر رمضان. العطلة 3 أشهر. نعم، العطلة كثير الحمد لله. بدأت الحصة، هيا بنا إلى الصف. حي بنا إلى الصف. ما شاء الله. بدأنا المرحلة الثالثة. الفئة الثالثة من الصف الأول ألف قدمت الاختبار، والآن ندعو الفئة الثالثة من الصف الأول باء، وهذه تشتمل على نفرين سيف الرحمن ومحمد أحمد. دعوهما أن يأتيا إلى المنصة ويقدما الاختبار. الهدوء يا إخوان، الهدوء. إنهما سيقدم الاختبار من الوحدة الثامنة، وهذه الوحدة اسمها العمل والحوار الأول، الحوار الدائر بين عثمان وعلي. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعمل طبيبا، ماذا تعمل أنت؟ أعمل مهندسا. أين تعمل؟ أعمل في الشركة. وأين تعمل أنت؟ أعمل في المستشفى. كم ساعة تعمل في اليوم؟ أعمل 7 ساعات في اليوم. وكم ساعة تعمل في اليوم؟ أعمل 8 ساعات في اليوم. هل تحب عملك؟ نعم، أحب عملي. أنا أحب عملي أيضا. شكرا. عفوا. هذان سيف الرحمن ومحمد أحمد. والآن نلتمس إلى الفئة الأخيرة من الصف الأول جيم، وهذه الفئة تشتمل على نفرين عمران خان وعبيد الرحمن. عمران وعبيد الرحمن. الصف الأول جيم. طيب، الاختبار يكون في من الوحدة التاسعة. من الوحدة التاسعة إلى التسوق. الحوار الأول، الحوار الدائر بين البائع والطالب. أرجو السكوت والصمود. هذه عملية مفيدة يا إخوان. جميع الإخوة إنهم يلزمون السكوت والصمود. نعم. أهلا وسهلا. أريد معجما من فضلك. أي معجم تريد؟ أريد معجم العربي. تفضل المعجم العربي. وماذا تريد أيضا؟ أريد كتاب القراءة وكتاب القواعد. هذا كتاب القراءة وهذا كتاب القواعد. أريد دفترا وقلما. تفضل الدفتر والقلم. وماذا تريد؟ هل تريد شيء آخر؟ لا شكرا. المطلوب 30 ريالا. تفضل، هذه 30 ريالا.